بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، ثم أما بعد. إذا إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نتكلموا على لانتيغراسيون باغ بارتي، سميتها كالكول انتيغرال بارتي 2. إذا غنتكلموا على لانتيغراسيون باغ بارتي مي بغيت نديرها إن شاء الله على شكل التمرين، يعني يكون الشرح هو على شكل التمرين. الوغ هنا كاين بزاف ديال الدراري ما كيعرفوش يديروا انتيغراسيون باغ بارتي، وطبيعة الحال كاين عدة أسباب حيت ما فاهمينش بزاف الامور. اذا قبل ما ندوزو لانتيغراسيون باغ بارتي كنتمنى تكونوا ضبطتوا هذاك لي 7 كا اللي درنا، خصكم ضابطينهم مزيان حيت سينو غتبقى الدور غير في بلاصتك. وكاين واحد التكنيك كيديروها شي وحدين كيديروها، انا جو سوي كونتر داك التكنيك اللي كيديروا، يعني ما خداماش 100%، ما كاينلاش نقولها في لاشين ديالي حيت انا كونتر هاد التكنيك هادي، عاوتاني غيتخاصموا معايا شي وحدين وقيلا في هاد الفيديو. الوغ اللي بغا يخدم لانتيغراسيون باغ بارتي يضبطها مزيان، خاص اول حاجه قبل ما تشوف هذا الفيديو ترجع للساتكا تضبطها مزيان لاباك، هذيك لي ساتكا ضبطهم ليا مزيان لاباك. وما فيها باس حنا غنشوفوا ونبرهنوا بان التكنيك اللي كيديروا شي وحدين بلا ما نقولوا سميتها راه ما خداماش، تقدر تخرج واحد 30 تمرين 20 تمرين، ولكن من موراها ما كاينش نهائيا. alors ناخذوا اكزامبل الاول. alors en utilisant une intégration par partie calculée. alors عطاونا هاد ليكزامبل هذا، اذا باش نخرج انتيغرال باغ بارتي يعني كنطرح على راسي سؤال، داكوغ كيل كو سوا ليكزارسيس. كنشوف ناخذ مثلا المثال الاول، كتقول هاد المثال هذا سي كيل كا، يعني كا سي كيل كا، داكوغ. عرفتي سي كيل كا كدوز شنو هي لا كونديسيون ديال هاد لو كا، عرفتي لا كونديسيون غيبان لك انك لا كونديسيون فيها بروبليم. هادشي علاش جاو علماء ديال الرياضيات داروا انتيغراسيون باغ بارتي. شنو هي انتيغراسيون باغ بارتي؟ لقاو الحل ديال شي مشكل، علاش ما نحلوش عادي مثلا في البروغرام ديالكم؟ لان كاين بروبليم، هاد البروبليم هذا كيفاش كنحلوه؟ بلانتيغراسيون باغ بارتي. ناخذ المثال هذا سي كيل كا، هذا سي لو كا دو لا راسين. لا راسين باش عرفتي يا استاذ، حيت الراسين كيف دينوميناتور. اش كنت قلت لكم لك هاد الغاسين؟ كنشوفوا مثلا عندي غاسي هنا اف، كنشوف واش الديريفي دو اف كاين الفوق، يعني اف بريم، اي بوي عندنا واحد 1 sur 2 يعني 2 او دينوميناتور، يعني الكونديسيون دو لا راسين كاري شنو هي؟ خاص يكون الوغ كا ديال الغاسين. باش عرفتي كا ديال الغاسين؟ لان الغاسين كاين في دينوميناتور. تري بيان، ندوزو نشوفوا لا كونديسيون. شنو هي لا كونديسيون؟ خاص يكون ديريفي ديال التحتاني يكون هو اش؟ هو الفوق، اما يكون 100% الفوق ولا نقدر نصايبو، نقدر نرجعو الفوق، داكوغ. الا تحققت لا كونديسيون هادشي ما عندي ما ندير به، داكوغ، هادشي ما عندي ما ندير به، صافي سهل التمرين. كا الكونديسيون كاينه ما يحتاجش نديرو انتيغراسيون باغ بارتي، داكوغ. هادشي علاش كان من افضل الاحسن تخدموا التمارين بلا ما تشوفوا اون اوتيليزون اون انتيغراسيون باغ بارتي، بلا ما تشوف هاد لا كيسيون. خاص نتا تعرف واش كاين باغ بارتي ولا ما كايناش. الا كنتي كتسنى ديما تشوف لا كيسيون عاد باش ديرها راك ما فاهمش انتيغراسيون باغ بارتي، معليش. اذا باش تضبطها لي مزيان الله يرضي عليك، ها الكود ديالنا هو هذا كا كونديسيون. ما تحققتش كونديسيون كاين شي بروبليم اللي خلى لا كونديسيون ما تحققش. الوغ داكوغ، اجي نشوفوا التمرين ديالنا. واخا شنو عطيتكم تما؟ اي ايغال l'intégrale 0 حتى الرacine de 3 البورن de 3 à la puissance t à la puissance 3 racine de 1 plus t carré dt. الله يرضي عليكم، ردوا غير معايا البال شويه الصبر وردوا معايا البال عافاك. الوغ اول حاجه كنطرح سي كيل كا، اول حاجه لو كا كا دو لا راسين كاري. باش عرفنا كا ديال الراسين حيت الراسين كيف دينوميناتور، كنا قلنا في لي فيديو السابقين في مي يكون الغاسين في النيميراتور كنرجعوه بويسونس من الافضل من الاحسن، مي هنا الغاسين كاين دينوميناتور. عرفنا لو كا ديال الغاسين. اجي نشوفوا لا كونديسيون. شنو لا كونديسيون؟ لا كونديسيون هو واش الديريفي ديال هادشي اللي كاين لداخل واش هو الفوق. شحال الديريفي ديال هادشي لداخل؟ هو 2 تي. اسكو سي كلير؟ دونك هنا واش ممكن نديرو 2 تي؟ شنو عطاونا هما هنايا؟ عطاونا تي لا بيسونس 3. انا اش من بيسونس محتاج انايا؟ لا بيسونس 1. 2 حلو ساهل، 2 هو الاخر، نضرب في 2 نخرج برا 1 دومي. الوغ انا علاش محتاج البروميي دوغري على بيسونس 1. اش من دوغري هنا؟ فوالا عطاونا دوغري 3، نقدر ناخذ منه دوغري 2. كي غنديرو سي سامبل،
يعني الا تبعت هاد المراحل كيولي عندك اللوجيك في راسك. دونك تي على بيسونس 3 غادي نقسم على جوج، تي على بيسونس 2 فوا تي، انا راسين دو 1 بلس تي كاري دي تي. الوغ انا علاش محتاج التي، محتاج غير لهادي. الوغ كاين بروبليم ما كاينش؟ الوغ كاين بروبليم. شكون البروبليم؟ هو داك تي كاري. داكوغ، شكون البروبليم؟ هو سي تي كاري. دونك هذا هو البروبليم، هذا بروبليم. يعني واحد التكنيك كتستعملوها ما يبينش لك البروبليم، ما يديش يقول لك سيباري تاع البيسونس 2 فوا تي تي كوب سيباري تاع البيسونس 2 فوا تي. يستحيل تفهم هادشي اذا ما عندكش لي تكنيك لي زاستوس. الوغ قلنا اول حاجه كنشوفو كاين الكا، عرفنا سي لو كا ديال الغاسين، باش عرفنا الكا ديال الغاسين لان الغاسين كاين في الدينوميناتور. ثاني حاجه كنشوفو الكونديسيون ديال هاد لو كا، يعني الكونديسيون واش محقق ولا محققاش. الكونديسيون ديال الغاسين اللي كان في الدينوميناتور كنشوفو الديريف ديال هادشي التحتاني واش هو الفوق ولا ممكن نصايبو. مي درنا الديريف شنو حصلنا على 2 تي. الوغ هنا يعني بغينا لا بيسونس 1. اش من بيسونس عطاوني هنا 3، انا ما محتاجش لا بيسونس 3، محتاج لا بيسونس 1. اذا شنو نديرو؟ غنسيباري 3 لا بيسونس 3 سي 3 لا بيسونس 2 فوا 3 فوا تي. الوغ بروبليم دابا شكون البروبليم هنا؟ لي زيد على لا كونديسيون سي تي لا بيسونس 2. دونك هنا كي غنحيدو البروبليم. الوغ كي اللي غيقول مسيو ساهله نشدو تي كاري نخرجو على الاكستيريور، ما عندكش الحق. شكون اللي غيمنعك؟ دي تي كيمنع عليك. هذا بحال شي عساس كيعسلك لا لي تي الفاريابل ما يخرجش لبرا. كون كان شي اوتر كو سو تي ممكن يخرج برا بالملتيبليكاسيون. دونك شنو الحل هنا؟ شنو غنديرو؟ غنعزلو البروبليم هو الاول، نعزلو البروبليم. الوغ شحال كيساوي اي؟ دونك اي ايكال 0 racine de 3. ها البروبليم كنعزلو تي كاري فوا تي racine de 1 plus تي كاري دي تي. دونك هذا هو البروبليم. علاش بروبليم؟ لاصق فينا ما نقدرش نخرجو على الاكستيريور. شكون اللي منعنا؟ دي تي. هذا فهمتو كيفاش كان البروبليم؟ دونك حيت كاين البروبليم غندوزو انتيغراسيون باغ بارتي اللي غتحيد لي هذا المشكل. فهمتوا علاش هاد العلماء الرياضيين داروا انتيغراسيون باغ بارتي؟ باش يحيدونا شي مشكل. المشكل هو هاد تي كاري. اذا نشوفو كي غنحيدوه. مي قبل ما نحيدوه اجي نقادو هذه الاولى، يعني نرجعو سو فورم اف بريم سور 2 راسين دو اف. دونك اف بريم راه هي هادي 1 بلس تي كاري. شحال الديريف ديال هادي؟ هي 2 تي. دونك خصنا هنا 2 بروبريت، خصنا 2 تحت، يعني السوفي باش نزيدو واحد 2 هنايا او 2 ديال الخاصيه، لان لا صايبنا على هذا الشكل هذا فالجواب هو راسين دو اف. او شو ممكن ترجعوا الحاله ديال الغسيل. دونك هذه تقادات. دونك اي ايكال باش نبين لكم بروبليم مزيان هنا تي كاري فوا شنو هي 2 تي؟ هي 1 بلس تي كاري بريم سور 2 راسين دو 1 بلس تي كاري دي تي. باش نبين لك نوضح لك البروبليم، حيت كون ما كانش عندي هذا صافي سهل التمرين. الجواب هو الغاسين. دونك هنا غنديرو l'intégration par partie. On pose u de t égale variable inverse, c'est pas toujours u de x. U de t égale implique u' de t égale, d'accord? V' de t égale implique v de t égale. Alors là avec كتلاحظوا هنا كيجيو سطوره، كنحط شي حاجه هنا كندير لي ديريفي، كنحط شي حاجه كندير لي بريميتيف. الو هاد السطر ديال من ديال لي بروبليم، الله يهرد عليك ركز معايا مزيان. هاد السطر ديال لي بروبليم اللي كيتحط هنا هو البروبليم. صافي سالينا. شكون البروبليم هنا؟ هو تي كاري. يرضي عليك. شحال ديريف ديال البروبليم؟ هو 2 تي. البروبليم اش كنديروا ليه؟ كنديروا ليه لا ديريفاسيون، كنشقوه كنعطيو لها. شكون كنحطو هنا؟ كنحطو فاش كان لاصق البروبليم. فاش لاصق بروبليم في هاد ليكريتور. دونك نحط هنا 1 بلس تي كاري prime sur 2 racines de 1 plus t carré. Primitif ديالها c'est racine de 1 plus t carré. D'accord? Alors شحال كيساوي i هو اشنو كنديرو؟ كنديرو 2 crochets, d'accord? moins l'intégrale dt. Alors شنو كنحطو هنا؟ كنحطو هذا فوا هذا. صافي اش كنحطو؟ u fois v. Donc هي t carré fois racine de 1 plus t carré. D'accord? اش كنحطو هنا؟ هذا في هذا هي 2 تي فوا راسين دو 1 بلس تي كاري. لي بون صافي ماشي مشكل. واخا حتى الاخر نديرهم ولا نديرهم دابا. واخا نديرهم دابا. 0 راسين دو 3 0 راسين باش نتفكو من هذا ياك. الوغ جو رومبلاس راسين 3 او كاري شحال هي 3 3 بلس 1 هي 4 راسين 4 هي 2 2 فوا 3 هي 6. دونك اي ايكال هنا 6 رومبلاسمون دو 0 سي 0 هادشي كلشي غيعطينا 6 موان فوالا الانتيغرال
0 راسين 3 وغتشوفوا ان البروبليم تحيد وغتقول لي استاذ كنا في هاد اللعيبه شوف فين ولنا دابا. الو هنا سي سامبل العيان. علاش سي سامبل؟ هاد الغاسين فين كاين؟ كاين في النيميراتور كاين في الدينوميناتور. كاين فين؟ في النيميراتور ما كاينش تحت. دونك في مي كل غاسين في النيميراتور رجعوا بويسونس. هادي غتبقى 2 تي. هادي سي 1 بلس تي كاري على بويسونس 1 دومي دي تي. دونك هادي سي كالكا. لاحظ معايا مزيان توجور cas, condition, problème, intégration par partie. Alors, c'est quel cas? Il y a cas de A fois B à la puissance N. La puissance qui va se conduire là. C'est la condition. Condition ou dérivé de هذا واش كيعطينا هو A. متفقين ولا؟ على condition نشوفوا la condition يعني الديريفي ديال هذا شحال هو 2 تي. هي مقاده مصيبه محطوطه. خصك تعرف تقرا مزيان. Alors, c'est quel cas s'il vous plaît? سي كا ديال ا فوا بي على بيسونس 1. دوزيام كا هادي الحاله الثانيه. كنا قلنا الحاله الاولى ديال ا سور بي على بيسونس 1. هادي الحاله الثانيه ديال ا فوا بي على بيسونس 1. لا كونديسيون ديالها شنو هي؟ الديريف ديال الشيء لداخل واش هو اللي كاين برا ولا نقدر نصايبو. شحال الديريف ديال هذا؟ هو 2 تي. ها هي 2 تي مقاده. الو اش غنديرو الا تحققت لا كونديسيون هنايا؟ هاد التمرين خص نرجعو سو لا فورم ام بي ام موان 1 بي بريم. رجعتي سو سيت فورمولا في الجواب هو B à la puissance M. رجعوا عافاك شوفوا الحالة الثانية partie 1. Donc I égale je remplace 6 moins اش تولي هادي 2 تي هي دي بريم 0 racine de 3 1 plus t carré prime fois 1 plus t carré à la puissance 1 sur 2 dt. Donc شنو صايبنا هنا؟ صايبنا B prime. d'accord. شنو صايبنا هنا؟ B à la puissance 1 moins 1. donc صايبنا هادي وصايبنا هادي. خاصنا امي غنجيبو ام غير كتذكير وصافي. كنشد هذا النوم كنزيد عليه واحد بعيني ونكتبو هنا بالستيلو ونكتبو برا بالانفيرس. واخا شحال غيولي عندنا اي ايغال 6 موان. الوغ 1 سور 2 بلس 1 هي 2 1 هي 3 سور 2. دونك هنا غنحطو 3 سور 2 وبرا غنحطو 2 سور 3 هي 0 راسين 3 3 سور 2. اللي حطيتي هنا كتحط الانفيرس ديالو برا 1 بلس تي كاري بريم fois 1 plus t carré à la puissance 1 sur 2 dt. d'accord. شكون هو هاد البراس هذا؟ هذا هو m. d'accord. شكون هو هذا؟ هذا هو b prime. شكون هو هذا؟ هو b à la puissance 1 moins 1. وهاد الثلاثي كيعطينا البريميتيف ولا الانتيغرال ديالو سي b à la puissance m. d'accord. alors شحال يساوي هنا؟ donc i égale 6 moins 2 sur 3 B ou 1 plus t au carré à la puissance 1 moins le nombre ou 3 sur 2 0 racine de 3. donc نرجعوها racine 6 moins 2 sur 3 غير باش تسهل على راس الحساب 1 plus t carré à la puissance شحال 3 0 racine de 3. il suffit maintenant de remplacer et c'est là التمرين. alors je remplace racine 3 au carré هي شحال 3 3 plus 1 هي 4. 4 à la puissance 3, je pense c'est 64. Mais la racine c'est 8 moins 1. Donc il y a 8 moins 7, 7 fois 2 il y a 14. Et égale 6 moins 14 sur 3. ممكن تحسبوها دي بوحدكم. d'accord. alors تأكدوا عافاك est-ce que c'est 4 fois 4 16 64 هي هذاك. donc 8 moins 1 c'est 1. très bien. إذا الله يرضي عليكم. شنو شفنا في هذا الفيديو هذا الله يرضي عليك؟ l'intégration par partie. أول حاجة شنو كنشوف؟ فيها باس نذكركم الله كيف بدينا التمرين وكيفاش فكرنا وكيفاش فرجنا ليكزارسيس باش ما نطولش عليكم. فيديو قادم ان شاء الله نكملوا هاد التمارين واخا اللي بقاو هاد جي كا ال. اذا اول حاجه كنبداو كا. ثاني حاجه كونديسيون ديال هاد لو كا. ثالث حاجه بروبليم. شنو البروبليم؟ هو اللي يزيد على لا كونديسيون. حاجه زايده في لا كونديسيون. هذاك اللي يزيد في لا كونديسيون هو اللي كنحطوه هنا. داكوغ. اذا نخليكم تضربوا مع هادي واخا جي. alors c'est quel cas هادي a sur b à la puissance 2. la condition dérivé ديال هذا هو الفوقاني. شحال الديريفي ديال e x؟ حنا شنو عندنا e de x. انا بغيت غير وحده séparation صافي. alors c'est quel cas a sur b à la puissance 2. d'accord. شحال الديريفي ديال هذا؟ شوف شحال دير واحد. شنو عندي هنا x e x. شكون البروبليم؟ خليكم تجاوبوا راسكم. alors هنا شنو c'est quel cas هادي a sur b à la puissance 2 يعني a sur b à la puissance 2 c'est quelle condition؟ la condition الديريفي ديال التحتاني هو الفوقاني. شحال الديريفي ديال هذا e x. alors شكون البروبليم؟ هو اللي يزيد على كونديسيون. اذا نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه واستسمح الاطاله في رعايه الله.